ما كنعرفش شنو الرزق اللي كتبكي عليه، شنو الدعوة اللي عيتي ما تكرريها، ولكن عرفي واحد الحاجة، الا تاخر عليك داك الرزق اللي باغياه ما تفشليش. يمكن ماشي حيت الله ما بغاش يعطيه ليك، يمكن تشائين أنت من العطاء قطرة ويشاء الله أن يغرقك بالبحر كله، وتشائين أنت نجمة صغيرة يضوي لك الطريق ويشاء الله أن يناولك القمر كله ويضوي لك حياتك كلها، وتشائين أنت باب واحد يتفتح ويشاء الله أن يفتح لك أبواب ما كنتيش كتحلمي بها. فهمتي علاش تأخر؟ حيت الله ما كيوجدش ليك على قد طلبك، الله كيوجد ليك على قد كرمه، وكرم الله ما عنده حدود أختي. فلا تيأسي من التأخير، يمكن التأخير هو الوقت اللي الله كيجهز فيه ليك عطاء غادي يبكيك من الفرح، عطاء غادي يقول ليك شفتي علاش خليتك تتسناي، حيت كنت باغي نعطيك حسن من اللي طلبتي. فخلي عندك ثقة، ما تأخر العطاء إلا ليعظم، وما منع الله عنك ما طلبت إلا ليعطيك ما هو أعظم مما تمنيتي. فقولي يا رب واستناي، والقمر ديالك جاي في الطريق.